Captain, speak your army, please. Destination Unix, we are going fishing net and sea. Speak your army soon, please. Captain ship destination east position 001 degrees 31 minute east position north 36 degrees 4041 minute north destination east. If you see me signal soon, speak your army please. خوتنا صباح الخير عليكم. الساعة راهي 3 تاع الصباح، وهذا وين بدينا نطلعو في الشبكة اللي راح تكون المدة تاعها باش تطلع من 2 سوايع ونص حتى 3 سوايع. بسم الله بسم الله. الله يبارك الله يبارك. ليه أول سمكة بإذن الله، إن شاء الله تكون ضحك. إن شاء الله إن شاء الله خويا قاسي. المهم خويا قاسي هذه ليه. اسمع، المهم هذه تاعك، المهم هذه تاعك. ان شاء الله ان شاء الله تكون كاع خير الشبكة خويا. البضاعة قاسي الله يبارك. هاي الله يبارك الله يبارك. ان شاء الله تكون كاع هكا الشبكة خويا. احلى واحد انا جوج السلطة وتلي. راني جاي. هذه هي القمره، هذه اللي من ترعى ويسوق. انا هذه ترعى على ليميديس ندير البحر. قيسها في البحر. انا قيسها في البحر. روحي عومي. راه يمشي تبع الضوء. تزوج. نهضر في التليفون نسيتو في الدوز. بابور فين؟ ايه. برا هذاك راه واحد 43 هكا 44. لا لا واحد 40 راهو كيفاش. شوفي جا راه معاك ثم انا هبطت عليك. خويا قاسي. يا الله اكبر، يا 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 ما شاء الله، يا الله اكبر، يا يا مامي رواح رواح لهنا، يا يا موت لهنا تحمل ذنوبك. موت موت حوت هذا. الله اكبر الله اكبر. بلالا تعرفوا بلالا؟ بلالا هذا هو ابو عيني، توحشناه. صحيح صحيح. كيما راكو تشوفوا خاوتنا راكو تستمتعوا بالمشاهدات حبه مرحبه، ودركا طلعت حبه espadon. شوفوا معنا، شوفوا شو السيف تاعها راه فوق الماء. جدنا على وان على جو سبادو يربحاتو. صحة قاسي. ما قلتلوش صحة قاسي فؤاد. صحة قاسي ما قلتلوش. صحة قاسي. هكا حكا ان شاء الله. جابها قاسي. جديد خويا. انا مسي ابراهيم. هذه باكورات. هاي باكورات خويا. فوالا. بريم باروك. بريم باروك. قدم لاكم قدم. يا بركة الله، هي الأخبار، هي. لا يديها لوليدك وقول له السلطات ربحتو. 1 الاجو. في الغرب يعيطوا لها المرفا. يعيطوا لها مرفا. يعيطوا لها المرفان في الغرب. الناس اللي خدمت الغرب هذه فيها واحد البنة يا خوتي. مازال الخير جاي ان شاء الله. قاسي. هذه مازال ما هذه مازال النوع هذا من خلال. هذا النوع واعر هذا. نعم ما شاء الله. هذه هي السمكة اللي الناس تخاطر على جالها قدام البوابر كوميرس وفي المياه الإقليمية. مثلك المحيطية. الله يبارك. الله يبارك. الله أكبر. راحت. الله أكبر الله أكبر اكبر. رب يحمينا. هي الرجل حقك. طلع شوية ابراهيم. يا الدوكس نتحداكم ديروا les vidéos كيما قاسيو وتغامروا كامل. شو يجيب لكم غير الصوالح الشابين. الله اكبر. ها دور له منا دور له. الله اكبر الله اكبر. يا روحي تعيشي روحي. زادت دخلتنا حباطون. باطونين. شو جات فاتحة فمها هذه خويا. جاية ندمانه وطالبه السماح. الله مع السلامة خوتي. ما كان ترى الفرق بين الباكورات والطول. ايه بعد نقولوا صفر هنا الطول. ايه خاوتنا صباح الخير عليكم. imaginez حاجة مازالت الشبكة تجبد. حنا رقدنا ونوضنا مازالوا البحارة يجبدوا في الشبكة من 2:30 تاع الليل. شحال راهي الساعة؟ 6. Good morning. اصبحنا واصبح الملك لله. ومرحبا بكم وما زلنا خدامين وخونا قصير قاد reposa وناض وما زلنا نخدموا وان شاء الله. الوجبة الصباحية انا لقيت البيض. الوجبة الصباحية هذاك اخويا ياسر بيض مغلي. بيض مغلي بال fromage و camembert. ما كاش حليب. ما كاش. علاه هو الحليب ما نخدموهش حنا. الروضة مازالت تخدم هنا. الرايس تاعنا حاضر هنايا. الرحايه مازال ترحي. الرحايه مازال ترحي. ونروحوا نوروا لهم السلعة ولا؟ روح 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 قاسي مازال خير ان شاء الله. هيا قاسي جيب لنا العروسة. الله يبارك ما شاء الله. بس السيف السيف خويا. تحية les espadonniers خويا. تحية les espadonniers الله يبارك. قاسي. الحبس. حطها. هنا لازم روح منا روح منا. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله اكبر. هذه يا ابو سيف هذه السمكة اللي كنا نبحثوا عليها. الله يبارك ان شاء الله. هذه هي. طلع طلع. الله اكبر. هذه اللي كان يستنى فيها. الله اكبر. هذه اللي كان يستنى فيها الرجال. يعافر فيها. اكبر. يعافر فيها بكل حب. صعيتو. ما يشغب. اطلق عليا ما كان والو. اطلق ويجبد فيها. اطلق عليا. الله اكبر. ورينو المصطفى. انا هدر اخويا. قاصر دائما فيه. الله يبارك. الله اكبر. الله يبارك. ايوا صحاب قاسي وكامل مرحبا بكم. تبغوا تجوا هنا ما عندناش العنصرية خوتي. والله مرحبا بكم. عيتو صحيتو. ومازالت حبه واحدة اخرى ان شاء الله. صاحبك بيه في les commentaires 30 commandes تاع الكبده يا قاسي. إيه، غير الكبده الكبده الكبده، حنا كي تكون كاين ولا ما نحرمو احنا ماذا بينا يكون باش تكون السنة. إيه انا واحد قال لي بحالي صاحبي كمال او الصيني، قلت له لك تب ربي نجيب لك شوية. كاين اللي يبيعها، كاين اللي يبيعها، صح حنا ما نبيعوها. شو مسكين قاسي وراه لا وحده قاسي يتمحن معنا. قاسي تحيا الجزائر. تشوتش هذا تشوتش لا يضربك بديك الشوكة شغل داروا لك تشكا تيتانوس. هاي والله هذا c'est très danger، هذا خليه يروح يعيش. C'est très danger، c'est très danger هذا. هذه الشوكة، الشوكة تاعو هذه الشوكة تاعو هذه يسلخ بها روح، هذه تسلخ بها روح عادي. هذه مسمومة كاع، هذه ندوها معانا. شو هذه خاصة؟ قول لنا حاجة وش؟ L'espadon toujours toujours للممات للممات. داخل خويا يضحك. داخل خويا. ويك ويك ويك. هذه الشوكة أخطر شوكة في ما شاء الله. هذا بزاف بزاف. قاسي معمر فوتوها لغرفة العمليات. علاه؟ مخبلة بزاف. صباح الخير عليكم خوتي، خويا قاسي جرة مربوحة ما شاء الله خويا، والله جالها ديما علينا ان شاء الله وعليكم. ان شاء الله خويا، ان شاء الله. الله يفتح علينا بالخير. اللهم امين خويا. خويا قاسي مرحبا بك خويا. اللهم الخيرات. ما شاء الله. نوري لك الكبده والدراعي. ماشي مشكل. هذا الكل المعاني كامل نضربوهم جبد لك الكبده. هاي هذه كبده تاع الصباح مليحة للفرصه صحاب لايك. ربي احنا ناكلوا بيض مع الصباح خويا قاسي، بيض مع الصباح خوتي. خويا قاسي بيض سخون مع الصباح حاجة خويا لازم. هذا يعوض لك شوية تعب volume la forme تاعك دائما تبقى. ال volume. وصلنا بخير وعلى خير للميناء وراح ننزلوا السمك اللي جبناه. شوفوا معنا خوتي. Franchement قاسم خويا ما صورتنيش وحده، الله يبارك. خويا محمد نشكرك بزاف على هذه التجربة تاع espadon. والله يا صافي بارك فيك، بارك الله فيك، ربي يحفظك. شكرا. وكل المجموعة تاعك l'équipage الروجي والسوق. قول لي الجولة كيفاش؟ جولة واعرة واجمل جولة في الجزائر. مازال فيديو واحد اخر ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم خاوتي، بقوا على خير. هذه راح تكون اخر مرحلة للسمك تاع espadon، يعني جبناه للغرفة وين يكون هنايا يبرد السمك تاعنا، يبرد في ال chambre تاعنا. هذه ال chambre كما راكم تشوفوا، ويلحق للمواطن يعني fraîche، حاجة شابه حاجة نقية. هذه هي اخر مرحلة مع خونا مؤمن. خويا سمير. خويا سمير، السلام عليكم سمير، لاباس خويا؟ بخير. دوك نبداو نهبطوا في خويا محمد، بارك الله فيك على هذه الحوته اللي عطيتها لي. عندنا خونا محمد حباب thé thon، بارك الله فيك خويا، اجمل هديه راح تروح في الكوشة هذه en sauce. السلام عليكم خاوتي، ترقبونا مع خونا بلال. شت ال double zéro، من ال double zéro شوية ليه نشوفوا اسبانيا، نشوفوا فرنسا مع خونا بلال. الله يحفظ. عند جزر ال barrière، عند جزر ال barrière. انتظرونا خاوتي. السلام عليكم.